اهلا البنات، ça va بخير؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، كي اليوم كي غدا كي بعد ان شاء الله. اليوم جيتكم بفيديو جديد اللي هو العنوان ديالو الجوزيه. C'est une mousse، هذه موس تدار بحال كريم، بحال يعني ايس كريم، بحال c'est une mousse تتكون زوينه، تتكون بالجوز، لكن انا اليوم درتها بالبنان اليابس. ها هو كيف شفتوا البنان اليابس. تبعوا معايا la vidéo من الاول للاخر اللي تعمل الفائده، وما تنساوش ديروا partage، j'aime، abonner وتدقوا الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد ديال قناة ام هند اللي هي قناتكم طبعا. ودابا غادي نمروا للمقادير ان شاء الله. Les ingrédients: كاين ثلاثة البيضات غير الصفر البيض، كاين واحد الكمية ديال البنان يابس، كاين ربع كاس ديال العسل الحر او عسل عادي، وكاين نص كاس وزيد شوية ديال الماء، وعندنا كاس ديال السكر، d'accord، لما يعادل 150 غرام من اللي هو كاس العنبه وزيد شوية. هذا دابا غادي نمشيو للطريقة ان شاء الله. Oui البنات، غادي نخويو الكاس ديال السكر سنيده ونص كاس ديال الماء اللي زايد شوية معاها، ونديروها على نار مهيله. هو البنات بدا كيغلي، غنحركو شوية السكر مع الماء حتى يوصل لدرجة الغليان، حتى يدير دوك les bulles، يعني دوك الفقيعات كيكونوا كثيرة مجهدين. شوفوا البنات هما بداو يديروا دوك الفقيعات حتى يبقاو يكثروا دوك les bulles بزاف، ويبقاو يكبروا يبانوا لنا كبار، يعني يبقاو مداحسين مع بعضهم بعض. ديك الساعة نلوحوا الربع ديالنا نتاع العسل. ها هو دابا بداو يديروا دوك الفقيعات يتلاقاو الاولانيين، غنلوحوا دابا العسل، ودابا نلوحوا العسل كاملة. هانتوما كي شفتوا غنحركوا العسل مع السكر والماء اللي درنا حتى يديروا دوك الفقيعات كمان كبار اكثر من اللي شفنا في الاول، على درجه 118. اللي ما عندوش thermo يدير غير هكا بالفقيعات اللي غيبانوا لنا تيكبروا تيعطيو ديك les bulles كبار وهذا ويغلاو مزيان، نطفيو عليهم. هانتوما شوفوا كنبداو كنحركوا ونقصوا من النار، نبقاو كنحركوا ما حتى يطلع لنا هكا، وحنا نزيدو نقصوا من النار، خص تكون النار قليله هكذا. Voilà، خص يبان داكشي هابط، و les bulles شوف كي كيبانوا ما شاء الله. شفتوا هكا غادي يكون على 118 درجه، كيوصل 118 نطفيو. نتوما اللي ما عندوش ال thermo يشوف غير هكا الفقيعات ملي يكبروا ويطبخوا مزيان، هانتوما شوفوا كيف هما، نطفيو عليه. وتابعوا الفيديو باش تفهموا مزيان كيفاش غادي نوقفوا هاد ال sirop ديالنا نتاع الجوزية. اوا دابا نبقى نشوف، نحرك هكا ونشوف، نحرك من الفوق، ما تهبطوش الميزان ديالنا الترمو لتحت، خليوه شوية الفوق باش غادي نشوفوا 118. كي توصل 118 نحبس، غنبقى قابطه حتى توصل 118 عاد نحبس انايا. وغادي تشوفوا نوريكم الفقيعات كيف يرجعوا اللي ما عندوش هذا. D'accord البنات، كنبدا نحرك غير به هكا من الفوق صافي، وعلى نار مهيله. نحيد الترمو حتى يوصل 118 صافي. وصلنا 118، نحيدو الترمو ونوريكم الفقيعات. شوفوا هانتوما كيف هما هكذا كيبقاو يبانوا دوك الكبار والصغار، الكبار والصغار في الجوانب. هانتوما كي شفتوا، شفتوا. دابا نطفي عليه، نطفيو عليها ونخليوها على جنب. نمشي نصاوبو دابا le blanc d'œuf ديالنا. D'accord البنات، دابا غادي نخويو البيض ديالنا ها هو مع قبصه ديال الملحة، وغادي نطربو le blanc d'œuf ديالنا. ها هي البنات حتى تقال لينا بحال هكا. ها هي شفتوا كيف هي بحال هكا. دير داك le bec d'oiseau ديالها ها هو. دابا غادي نخويو العسل على خيط، نبقاو نخويوها على خيط وحنا كنطربو. شفتوا le bec d'oiseau ها هو، نوريه لكم. وكي دير هاد le bec d'oiseau هكا، عرفت كيفاش راه يديه بالكوشيه. ها هو le bec d'oiseau شفتوها ثقيلة ما شاء الله، حتى تكون ثقيلة هكا صافي. ونحبسوا التطراب ونمشيو لل dressage، المرحلة اللي غنحضروا بها الكؤوس ديالنا les verrines باش غنصاوبوا ال design ديال الجوزية ان شاء الله. oui البنات دابا نعمروها في la poche à douille. هانتوما شفتوا كيف هي ما شاء الله، نجحت لينا la crème ما شاء الله. دابا نعمرو la poche à douille ديالنا باش غادي نخويوها في les verrines ديالنا. تبعوا المراحل ارجوكم. البنات ها هما les verrines ديالنا، نديرو شي شوية ديال الجوز لتحت ولا ال feuilletine اللي عندكم موفر. ولا الجوز يعني الكركاع. البنات نعمرو les verrines ديالنا الجوزية la crème la mousse يعني. هانتوما شفتوا كيف كتكون جامدة ما شاء الله. كنبقاو نقادو فيها، مازال نزيدو نعمروهم. انا غير وريتكم هكا يجيو بهاد الطريقة هادي البنات. وغادي نزوقها شوية بالاناناس جاف، هذا ال banane جاف والاناناس جاف نقطعو طريفات باش غادي تشوفوا مرحلة التزيين ان شاء الله. هي البنات هذه درت لها التزيينه هذه، راح تتبعوا معايا تشوفوها نتوما. ها هي هذه، ها هي نمشي عليهم كاملين هكا. هذه التالية جات عامرة مزيان درت لها هكا اللي كان باقي في la poche à douille زدتو درتو هنا بهاد الطريقة. هادو هما شوفوا كي جاو ما شاء الله بهاد الطريقة. هي هادي كمان وحده، نوريكم عاود وحده اخرى. ها هي هانتوما شفتوا كي جاو. دابا غادي نشوفوا التزيين ان شاء الله. البنات دابا غادي نرشو من فوق noix de coco بهاد الطريقة هكا، نفوت عليهم كاملين هكا. بنات كيجيو شنو نقول لكم، كيجيو كثير لذاذ. ودرناهم في هاد les verrines الصغار حيت هي كتقهم، الا درتهم في دوك les coupes الكبار ما غاديش تقدروا تكملوهم، يقهموكم. هادو بحرا كيجيو à peine نيشان مع الكريشه. بعد ما درنا noix de coco تما كيجيو بحال mouchetés نتا البنات، وتيعطيو واحد le goût زوين في هذا في la mousse. دابا هاد الاناناس اللي قطعته طريفات صغار كي شفتوها هو غادي نبقى نرش هكا واحد هكا بحال هكا فين ما جا، دير هكذا وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هكا الفوق d'accord. عاوتاني نبقى غادي عليهم هكا كاملين باش نمشيو للتزيين تاع البنان الجاف. ودابا كي شفتوا درت عاوتاني البنان الجاف، ها هو زينت به ما شاء الله. هانتوما شفتوا درت الاناناس والبنان الجاف. هيا البنات الجوزية ما شاء الله، شوفوا كيف جات، دارت لنا 13 verrine من هذا. حرا الواحد ياكل هذا ويجي نيشان، حتى الحلاوة بزاف راكو عارفه، ما كثرتش الحلاوة صراحة، نقصت شوية. هي الجوزية تجيب normalement بالكركاع يعني بالجوز. Alors انايا درتها بالبنان الجاف والاناناس الجاف، نبدلو شوية. ودابا شنو غادي نديرو البنات؟ غادي نرش فوق منهم شوية ديال noix de coco، غير هكا خفيف على خفيف باش يجي بحال la neige، بحال هكا غير هكا خفيف، حاجة خفيفة على خفيف هكذا باش يعطي واحد المنظر اللي هو مزركش، فهمتوا كيفاش؟ ودابا البنات رحنا جينا على نهاية la vidéo. هانتوما كيف شفتوا ما شاء الله الجوزية كيفاش جات. هذه جوزيه قسنطينيه الحقيقة وصفه جزائرية ما شاء الله، تهبل والله تهبل. وتشوفوا الذوق ديالها كيف يعني ما شاء الله ما شاء الله. ايوا نتمنى تجربوها وتردوا عليا في الكومونتات وتقولوا لي كي جاتكم. لا زوينة، ما بلا ما نسمع ارائكم. ما شاء الله غزاله غزاله غزاله، بحال les glaces، بحال هي تتجمد، تخليوها دابا في ال congélateur واحد ربع ساعة صافي وتاكلوها. اما الا بغيتو ديروها هكا وتخليوها ليلة كاملة في الثلاجة، كتبقى في الثلاجة وهي كتتخبى في الثلاجة. تنغطيوهم بهاد الغطيات ديالهم، هما المغطيات ديالهم تنغطيوهم بهم هكذا وكنديروهم في الثلاجة. كيف شفتوها هما كاملين كنغطيوهم بهاد الطريقة هذه ونخليهم عندهم حتى المعلقات ديالهم. المعلقات عندهم ما شاء الله هما مغطيين، كيبقاو مغطيين كاملين. هما كي شفتوا مغطيين دابا، محفوظين مغطيين. كي نبغيو نجبدوهم نحيدوا المغطى وناكلو. ايوا نقول لكم الى اللقاء، ونتمنى نكون اليوم la vidéo تكون راقت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش partage، j'aime، abonner وتدق على الجرس حبايبي. OK كنموت عليكم. الى اللقاء، مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله. bye bye.